مستوطني شاف شمرو من فترة بتستخدم سياسي منهجي ضدنا احنا كمزارعين محيطين المستوطن الشافي شمرون الغير قانونية من فترة طويلة بقلع أشجار بمنعنا من وصول لأراضينا بنشر الخنازير اللي بتعيب فساد في الأرض. هلا آخر شيء جابوا لنا المجاري، هاي المجاري مجاري مصانع مع مجاري عمياء عادمة بتقتل التربة ما تقدر تزرع عليها شيء والأشجار الموجودة بتنحرق.
جراحية طورت لا طل سلاحي ولا يمكن قوة في الدنيا تنزع من إيد سلاحي طل سلاحي في الجراحية طورت لا طل سلاحي ولا يمكن قوة في الدنيا تنزع من إيد سلاحي للعالم كله. نحن الشعب لنا حق أن نعيش في أرضنا ونزرعها كما نشاء، ونريد أن هذا الاحتلال، هذه المستوطنات التي تكرس الاحتلال في أرضنا، نريدهم أن يرحلوا عنها.